أبارك لبلادي بيومها الوطني، أبارك لبلادي هذا الحب، أبارك لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله وأمده بالصحة والعافية وولي عهده الأمير محمد بن سلمان، أبارك لهم بهذه البلاد كما أبارك لهم بهذا الشعب وهذا القلب المحب من كل مواطن في المملكة العربية السعودية. يحق لنا أن نفاخر ببلادنا، يحق لنا أن نفاخر بتاريخنا، يحق لنا أن نفاخر بعاداتنا، يحق لنا أن نفاخر بكل من قدم لهذه البلاد شيء ورد لها ولو بجزء بسيط ما قدمته لنا. وأول من أشكر في هذا اليوم العظيم المؤسس الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن، هو ورجاله، الملك عبد العزيز الذي قدم كل شيء عظيم لهذه البلاد، أسس دولة، حفظ الدين، حفظ البلاد، حفظ الحقوق، وأيضا من بعده الملوك رحمة الله عليهم، الملك سعود، الملك فيصل، الملك خالد، الملك فهد، الملك عبد الله رحمة الله عليهم جميعا، وجزاهم الله عنا خير الجزاء، وجميع من قدم وخدم بلاده. أبارك لنفسي، أبارك لأبنائي، أبارك لهذا الجيل هذه المحبة وهذه البلاد العظيمة التي نسأل الله أن يحفظها دائما ويعزها دائما. حفظ الله بلادي وأبارك لبلادي بيومها الوطني. سعود بن عبد الله. هذه هي كانت تهنئة الأمير الشاعر سعود بن عبد الله الخاصة باليوم الوطني السعودي 90، وهالمناسبة المهمة لكل السعوديين.